شباب مع عرسا عليك شباب المرى عرسا ولكن تخطب كفه بدم الوريد كأني بالحسين غدا ينادي علينا يا ليالي الوصل رجوتك يا علي يا علي يا علي رجوتك يا علي تعيش بعدي لتوسد جثتي وسط اللحود وتمشي باكيا من خلف ماشي وتمشي باكيا من خلف ناشي وتمشي باكيا من خلف ناشي كما يبكي الوليد على الفقيد يا ولدي يا علي يا حبيبي ولم أنسى النساء غدا تفرت إلى نعش الشهيد ابن بنات النعش حول النعش حامت وقد دارت على بدر السعود فهذه قبلت كف الخضيب وشمت تلك وردا في الخدود قلت هيد يا بدر سعدي لما قالت انظر لطولك وضمك ضمت انظر بعيني مشيتك يا حلو الاطباع الي تراه الموت قبلك يا ضي العين قالها مشيت قبال عينك ودعيني وتزودي مني قبل لا تفقديني لحد يا يما فرقوا بيني وبيني عنك انا ماشي ولا ارجع للصيام قل يا يما ثياب عرسك فصلتها قل يا يما ثياب عرسك فصلتها وجن خسرت حسبات قلب اللي حسبتها وكل الأسف زفت زفافك ما شفتها إلي عساه الموت قبلك يا غيره إلكم يا شباب يا الأولاد يلي واقفين على قبر هالشهيد هذا اسمع عاد لسان حال الشهيد شو يصير وصيت يما وصيت سمعين لفظ جوال شبان لو شفتيهم والله شفتيهم تدري يا يما شبابي عقب الذبح يا والده نطلع عين ثيابي البيت للامهات نقراه ونختم لان بعد اكو حقوق احباء واصدقاء يريدون يقعدون على قبره بس لسان حال الام شو تصير ايه ساعد الله قلب الشيخ اثار الولد مو مقسوم وانا بحضني ربيته
ترى الولد مو مقصور وانا بحضني ربيته، ولو ادري جيه الموت كان بعيني خليته. اثاري الولد مو مقصور ويا سنين ربيته، ولو ادري جيه الموت كان بعيني خليته. لو ادري يما الولد بس يروح من اهله وحشه ينقلب بيته. ما قصر بثلاث ايام الفاتحه شباب، بس حتى تأدون الحق هلونا زفوها الى بيت علي وخلي ام الولد تسمعكم. علي راح، علي راح، بعد عنده وصفق راح. كل هالحسين كل هالحسين، ولو ما عدنا الحسين كان متنا من زمان. قرابة قرابة خط الحزن من هلي، قرابة وكل ميت يحضرونا. يا جماعة ترى بس حسين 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 حسين. الله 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 ال